الرسم البياني في التحليل الفني هو عبارة عن محورين، محور بيمثل السعر ومحور بيمثل الزمن للأداة الاستثمارية اللي انت شغال عليها. مثال، ده كده الذهب في آخر 10 أيام، زي ما انت شايف كده هنا التاريخ موجود وهنا السعر موجود. يبقى الرسم البياني أنا بقدر من خلاله أعرف سعر أداة الاستثمارية في مدة زمنية معينة في الماضي أو في مدة محددة من الماضي. والرسم البياني 3 أنواع. رقم واحد والأشهر هو الشموع اليابانية، واليابانيين من أشطر الناس في التداول والاستثمار على مستوى العالم، واخترعوا طريقة خاصة بيهم اسمها الشموع اليابانية. رقم اتنين البار تشارت أو رسم القضبان، ورسم القضبان بيبقى صعب شوية على أي متداول، وفي الغالب 90 أو 95% من اللي بيستخدموا التحليل الفني كأداة لاتخاذ قراراتهم الاستثماريه بيستعملوا الشموع اليابانيه. رقم ثلاثة اللاين تشارت او الخطي، وده برضه بتقدر تعرف منه الاسعار زيه زي الشموع اليابانيه والبار تشارت. يبقى انت عندك الرسم البياني حاجه من ثلاثه، يا شموع يابانيه يا بار تشارت يا لاين تشارت، والاشهر هو الشموع اليابانيه.